How to obtain the metal element from its ore. يعني دلوقتي الميتال في بطن الأرض مش قاعد لوحده. الميتال في بطن الأرض عامل salt، عامل ore. يعني مثلا الصوديوم معظم الوقت بنلاقيه صوديوم كلورايد. أنا هدفي دلوقتي إن أنا أجيب الميتال لوحده، أنا عايز صوديوم لوحده. نفس الكلام في كل حاجة في الرياكتيفيتي سيريز. أنا عايز the metal element from the ore، من الهيئة أو الصورة اللي بلاقيه عليها في بطن الأرض. حسب البوزيشن بتاعه هنشوف. عايزاكم تروحوا معايا البلانك بيج وتكتبوا reactivity series. كان ليك مجال كربون زن في سن بيب. دول ما بقوش علينا بس هناخدهم احتياطي او هنعرف ان هما بالشبه مكانهم هنا. هيدروجين كوبر سيلفر جولد. نبتدي بأول ناس في الرياكتيفيتي سيريز، كان ليكا ومغنيسيوم. لو عايز تجيب الميتال هتعمل electrolysis of the molten chloride. يعني ايه؟ يعني نجيب potassium chloride it's a solid، نعمل له melting يتحول لبوتاسيوم كلورايد liquid، وبعدين نعمل له electrolysis. لما نعمل له electrolysis هيبقى فيه كاثود وانود. عند الكاثود هيطلع الميتال اللي هو بوتاسيوم، وعند الانود هيطلع النون ميتال اللي هو كلورين. لو هنكتب equations الكي كان عليها +1 هتتحول لكي مش عليها تشارج. الالكترونز بتتحط في الناحية البوزيتيف. بالنسبة للكلورين كنا Cl- هنتحول ل Cl. مفيش حاجة اسمها Cl، اسمها Cl2، يبقى نكتب هنا 2. الالكترونز بتتحط في الناحية البوزيتيف، هنا في نيجاتيف يبقى نحط الالكترونز الناحية دي 2 الكترونز. نفس الكلام لو صوديوم ولقيناه مثلا صوديوم اوكسايد، نعمل ايه؟ نحوله الاول صوديوم كلورايد وبعدين نعمل له الكتروليسيس وهو مولتن. نفس الكلام الكالسيوم والمغنيسيوم، نجيب الكلورايد بتاعهم يعني بوتاسيوم كلورايد، صوديوم كلورايد، ليثيوم كلورايد، كالسيوم كلورايد، مغنيسيوم كلورايد، سخن لحد ما يسيح لحد ما يبقى مولتن من ميلتنج، وبعدين اعمل له الكتروليسيس. الالومنيوم هنعمل الكتروليسيس of molten aluminium oxide. And this is a very important example. أنا عايزاكم تكتبوه معايا. إحنا هنعمل electrolysis molten يعني في كاثود وفي أنود. عند الكاثود عندنا aluminium ion وعند الأنود عندنا oxide ion. كنا مع بعض بنكتب الإيكويشن. الألمنيوم اللي عليه +3 هيتحول لألمنيوم مش عليه تشارج، هنحتاج 3 إلكترونز في الناحية البوزيتيف. ال O اللي عليها -2 هتتحول ل O، ايه ده؟ O2، يبقى نحتاج 2. الإلكترونز في الناحية البوزيتيف هنحط 4 إلكترونز. ليه؟ عشان النيجاتيف يمين يبقى قد النيجاتيف شمال. الزنك والايرن والتين والليد. زنك وايرن والتين وليد هنعمل ايه؟ هنجيب الاوكسايد ونحط له كربون. يعني ايه؟ يعني اجيب زنك اوكسايد واحط له كربون واروح مسخن. كربون ده يعني فحم. الفحم لما يسخن يرياكت، الكربون جعان ياخد الاكسجين يعمل كربون دايوكسيد والزنك يطلع بره. اوكي؟ So carbon displaces zinc and forms carbon dioxide. Balancing هنحتاج نحط 2 ونحط 2.
طيب مش ممكن الفحم يولع والكربون يعمل كربون مونوكسيد؟ ممكن. طب الكربون مونوكسيد انا لسه جعان، ممكن اسرق من الزنك وهي واعمل كربون دايوكسيد، مفيش مشكله، والزنك يطلع بره. نفس الكلام للحديد. الايرن Fe2O3 في بطن الارض بيبقى ايرن 3 اوكسيد، هيرياكت مع الكربون، اتفقنا هياخد اكسجين يبقى كربون دايوكسيد والحديد هيطلع بره. بالانسنج 2 قبل الاتنين دول في هنا 3 O وفي هنا 2 O، اتفقنا ان الحل ان احنا نقول 3 times 2 is just like 2 times 3. اللي بعده الحديد كده 4 يبقى نكتب 4، الكربون كده 3 يبقى نكتب 3. ممكن الايرن 3 اوكسيد ال Fe2O3 يرياكت مع كربون مونوكسيد، الكربون جعان هيعمل كربون دايوكسيد والحديد هيطلع بره. نعمل بالانسنج، قلنا الايكويشن دي رزلة فهنعمل البالانسنج بتاعها بالاحمر ونعمل عليها ستورز. 2 ايرن يبقى هكتب invisible 1 واكتب هنا 2. الستيب اللي وراها اقول ايه؟ CO لو اخد O يبقى CO2. طب احنا عندنا 3 O يعني في 3 أكسجين، ده معناه ان 3 CO هياخدوا 3 O ويعملوا لي 3 CO2. اجان الأوهاية تخلي واحدة كربون مونوكسيد تتحول لكربون دايوكسيد، التلات أوهات يخلوا 3 كربون مونوكسيد يتحولوا ل3 كربون دايوكسيد. التن الليد لو الاكزامينر جابهم لي من باب التفكير، من باب ان انا بقى ايه دحاح، وهو لو قال لي تن وليد وقال لي مكانهم في الرياكتيفيتي سيريز تحت الزنك والايرن، هقول له نفس الفكرة، سخنهم heat the oxide with carbon or carbon monoxide. نكتبها مع بعض. heat the oxide، يعني ايه the oxide؟ يعني zinc oxide، iron 3 oxide، tin oxide، lead oxide with carbon أو carbon monoxide، الاتنين هيشتغلوا. طب نيجي بقى لتحت خالص، copper، silver وجولد، دول انت هتلاقيهم في بطن الأرض زي ما هما copper أو silver أو جولد. They are unreactive and are extracted by physical methods. يعني ايه physical methods؟ يعني درس separation of mixture، اعمل heating، اعمل cooling، اعمل filtration and so on. يبقى again من فوق خالص لحد المغنيسيوم بنعمل electrolysis of the molten chloride، الألمنيوم بنعمل electrolysis of the molten oxide، zinc iron ولو جاب لي من باب التفكير تن أو ليد بنجيب الأكسيد ونسخنه مع كربون أو كربون مونوكسيد، copper silver gold أو حتى mercury الرياكتيفيتي بتاعتنا قليلة جدا ف they are extracted by physical methods، they are unreactive. كل ما انزل لتحت كل ما الرياكتيفيتي تقل، كل ما يبقى سهل ان انا اخد الميتال على طول. The lower the reactivity the easier the metal is obtained from its ore. يعني الناس اللي فوق احتاجنا electrolysis، احتاجنا كهرباء، this is expensive، this is difficult. في النص زنك وايرن heat with carbon، يعني جيبش ارمي عليهم شوية فحم وسخن ولع في الفحم، this is not difficult. طب اللي تحت خالص ايه ده؟ انا لقيت دهب في الجبل، بس كده هسيحه وارمي الرملة والدهب بقى اعمله اشكال زي ما انا عايز. يبقى كل ما ننزل لتحت كل ما it gets easier to extract the metal from its ore. ندخل بقى في الالويز. دلوقتي احنا معانا الميتال، والميتال ده مش very useful، فاحنا عايزين نخليه more useful.
هنعمل منه alloy. An alloy is a mixture of a metal with other elements. يعني اجيب الميتال اسيحه واحط عليه other elements، خلطة كده. brass ده example، ده copper مع zinc. This is a very famous alloy. stainless steel. دلوقتي يا ولاد المشكلة ان الايرن بيرست، الحديد بيصدي. الستيل ده الصلب. It is much stronger than iron. أقوى، الصلب أقوى من الحديد. وستينلس يا نهار أبيض، يعني إيه ستين؟ يعني بيبقع. ستينلس يعني ما بيبقعش. يبقى ده ما بيبقعش and it does not corrode. ما بيصد، أنا قصدي بستينلس ما بيصديش. So stainless steel is steel which is very strong and this does not rust. It is a mixture of iron, carbon, chromium, نيكل، وساعات كمان بنقول فاناديوم. ماشي، يبقى انا جبت الحديد وحطيت معاه a bunch of other elements اهمهم كاربون. اوكي، الحديد مع الكربون يعمل لي ستيل، ولما احط other metals كمان بحوله لستينلس ستيل. الالويز دي بتبقى اقوى من الميتال، يبقى alloys are harder and stronger than pure metals. ليه؟ البيور metal معمول من positive ions، او ساعات كمان الاكزامينر يقول لي atoms. المهم ان احنا عندنا layers، والlayers can slide over each other. So the layers of positive ions slide over each other. طب في الالوي احنا عندنا ميكستشر، والاينز مقاساتها مختلفة او الاتومز مقاساتها مختلفة، فتيجي تزق مش راضي يتزق معاك. يبقى in the alloy different sized atoms or ions make it difficult for the layers to slide over each other. نعمل stories كتير عشان دي بتيجي for 3 marks. اول نمرة ان احنا عندنا different sized atoms or ions that make it difficult for the layers to slide over each other. يبقى لو جه سألني انت عملت alloys ليه عملت سبيكة، ليه خلطت الميتال مع حاجات تانية؟ اول example قلنا stainless steel. الستينلس ستيل ده بنستعمله في الكاتلري. يعني ايه كاتلري؟ يعني الفوركس والنايفز والسبونز، المعالق والشوك. because it is hard، مش هحط بقى الشوكة في اللحمة الاقي الشوكة اتكسرت. and resists rusting، يعني ما بيصديش. يبقى الالويز بنعملها ليه؟ to resist corrosion. لو حاجة بقى غير الحديد انا ممكن احط معاها another metal عشان اخليها ما تتاكلش. كلمة rusting دي ما تتقالش غير على الايرون. يبقى كل الميتالز بترياكت وتتاكل وتكورود. الحديد عملنا له special word ان هو بيرست. we form alloys to resist corrosion. تاني حاجة because alloys are harder and stronger than the metals. I want us to go to the blank page عشان ناخد مع بعض the extraction of iron. الاكستراكشن اوف ايرون بنعمله في البلاست فurnace. furnace يعني فرن، وبلاست يعني بوم. يعني الفرن بتاعنا طول الوقت عمال يعمل اصوات بوم بوم بوم. اوكي، اول حاجه هنعملها هنرسم البلاست furnace. ارسموا معايا. في فتحه من فوق وبعدين في فتحتين من الجناب. ننزل تحت، فتحة يمين وفتحة شمال and then في فتحتين من تحت. نبتدي ناخد الجغرافيا. دلوقتي ده فرن، الفرن محتاج ايه؟ محتاج اكسجين، فاحنا هندخل hot air من هنا ومن هنا.
ليه الهواء لازم يبقى سخن؟ عشان الفرن بتاعي ما يبردش. يبقى I need hot air because the hot air contains oxygen and we need the oxygen عشان الفرن يولع for burning. For combustion يعني burning. ومن الجنبين هنا بيطلع ال waste gases. مطرح ما حرقنا في الجازز بتطلع. تمام. بقية الخريطة بتاعتنا بندخل ايه في البلاست فيرنس؟ من فوق بندخل 3 things في البلاست فيرنس: hematite, coke and limestone. والكلام ده محتاج ترجمة. hematite ده الايرن اور، يعني في بطن الارض الحديد بنلاقيه جوه الهيماتايت. hematite is iron 3 oxide، يعني حديد عليه plus 3 و O عليها minus 2، يبقى Fe2O3. There's coke. Coke is carbon, a cheap form of carbon زي الجرافايت بالظبط. And there is limestone. Limestone is calcium carbonate. دول الثلاث حاجات اللي بنحطهم في البلاست فيرنس. بيطلع لنا من البلاست فيرنس molten iron، حديد سايح. ليه؟ عشان خارج من فرن سخن. وحاجة اسمها slag. اوكي، واحدة واحدة بقى نعمل الرياكشنز اللي نشوف كل الحاجات دي طلعت ازاي. يبقى خريطة البلاست فيرنس بندخل هوت اير من هنا ومن هنا، بنطلع ويست جازز من الشيمنيز اللي فوق. اوكي، بندخل من فوق الرو ماتيريال بتاعتنا اللي هي هيماتايت وكوك ولايمستون. بنلم حاجتين، مولتن ايرون تحت وسلاج فوقيه. اول رياكشن عندنا في البلاست فيرنس الكربون اللي هو كوك هيرياكت مع الاكسجين يدينا كربون دايوكسيد. الفحم بيولع. ايه اهمية الرياكشن دي؟ الرياكشن دي exothermic، يعني it gives out heat، يعني it keeps the furnace hot، بيخلي الفرن سخن. الرياكشن دي بتحصل فين؟ في المنطقة دي. فوق شوية الاكسجين بيبقى قل. يا نهار ابيض، يبقى الكربون مش لاقي enough oxygen، فهيقابل الكربون دايوكسيد ويقول له بص بقى انا أهاية وانت أهاية، يعني هنعمل كربون مونوكسيد. يبقى اجان في أهاية بتروح كده اهو، هعمل 2 كربون مونوكسيد. الكربون مونوكسيد محتاجينه في الرياكشن اللي جاي. الكربون مونوكسيد بنسميه the reducing agent. ده مهم قوي قوي قوي. ليه؟ بصوا الرياكشن اللي بعدها ايه اللي هيحصل. ال Fe2O3 اللي هو الايرون 3 اوكسيد هيقابل الكربون مونوكسيد. الكربون مونوكسيد جعان، هيقول اديني اكسجين، فهياخد منه الاكسجين ويعمل كربون داي اوكسيد. ايه ده، انا شبعت الحمد لله. الحديد يطلع بره. So carbon is more reactive than iron. Carbon can displace iron and carbon monoxide can remove oxygen from the iron oxide. عايزة balance الرياكشن دي. أول خطوة هكتب هنا 1 عشان البالانسينج بتاع الرياكشن دي نزل. في 2 iron فهنكتب هنا 2. هايل.
طب الخطوة اللي بعدها أقول من CO ل CO2 أنا محتاج أهي. طب لو عندك 3 أهات، يبقى لو عندي 3 أهات ممكن ال3 CO يتحولوا ل3 CO2. أجان الأهية الواحدة تخلي واحدة كربون مونوكسيد تتحول لواحدة كربون دايوكسيد. لو عندك 3 أهات يخلوا 3 كربون مونوكسيد يتحولوا ل3 كربون دايوكسيد. والإيكويشن دي البالانسنج بتاعها ريزل وبنحفظه بنقول عليه ستارز. What is the type of chemical reaction? This reaction is redox. ليه redox يا ولاد؟ لأن there is reduction and oxidation. خليكوا معي. إيه اللي حصل للإيرون؟ The iron oxide was reduced by losing oxygen. يبقى losing oxygen. This is reduction. ايه اللي حصل للكربون مونوكسيد؟ اتحول لكربون دايوكسيد. يبقى gaining oxygen. This is oxidation. فاكرين اللي بيبقى oxidized كنا بنقول عليه ايه؟ بنقول عليه reducing agent. يبقى the carbon monoxide is oxidized. It is the reducing agent. تمام؟ يبقى كده احنا خلاص معانا الحديد اللي احنا عايزينه. عندنا مشكلة صغيرة، رملة. الرملة impurity. الرملة silicon dioxide. خليكوا معايا. محتاجين الكالسيوم كربونات او اللايم ستون عشان نخلص من الرملة اللي هي الفورميلا بتاعتها سيليكون دايوكسيد. ايه الستبس اللي هتحصل؟ اول ستيب الكالسيوم كربونات لما يخش الفرن هيتكسر بالهيت يتحول لكالسيوم اوكسايد وكربون دايوكسيد. تاني الكالسيوم كربونات لما يخش الفرن it is decomposed by the heat in the furnace to form calcium oxide and carbon dioxide. بنسمي ده thermal decomposition. breakdown of a compound using heat. تمام. طب الكالسيوم اوكسايد ده metal oxide. يعني ايه؟ يعني base. metal oxides are basic. بيقابل السيليكون دايوكسيد اللي هو الرملة. السيليكون ده non metal يبقى this is a non metal oxide. والnon metal oxide ده acid. Again metal oxides are basic. non metal oxides are acidic. فاحنا كده عندنا base وشايف acid هيرياكتوا مع بعض. هنعمل سلاج. ايه الفورميلا بتاعت السلاج؟ واحدة كالسيوم مع واحدة سيليكون مع 3 أهات. كالسيوم سيليكيت أو العمال بيسموه سلاج. This is a neutralization reaction. عايزين نراجع البلاست فurnace واحدة واحدة. أول حاجة هنبص عليها الرسمة، ودي الرسمة اللي في الكتاب. عايزاكم تبصوا معايا. أنا عندي من تحت hot air بيدخل ومن فوق بيطلع waste gases. الهوت اير ده مصدر للأكسجين، واتفقنا ان لازم يبقى سخن عشان ما يبردش الفرن بتاعنا او الفurnace بتاعتي. من فوق بنحط 3 things. hematite وده الايرون اور وايرون 3 اوكسايد. طيب يعني الحديد عليه +3، الأو عليها -2 يبقى Fe2O3. بنحط كمان كوك which is a source of carbon أو carbon، و limestone which is calcium carbonate.
بنجمع من تحت slag and molten iron. And it makes good sense إن الحديد يبقى سايح لأن هو خارج من الفرن السخن. Molten iron is dense أو has a high density. It falls to the bottom while less dense slag forms a layer above the iron. نكمل مع بعض ونشوف الإيكويشنز. أول equation carbon plus oxygen يدينا carbon dioxide. اتفقنا إن this reaction is exothermic وإن الكربون ده الفحم ده أو الكوك ده الفيول اللي بيخلي الفرن بتاعنا إيه؟ سخن. الرياكشن دي بتحصل في المكان اللي مليان أكسجين في المنطقة اللي جنب الهوت اير. So over here carbon plus oxygen forms carbon dioxide. الكربون دايوكسيد بيطلع لفوق. في المنطقة دي الأكسجين قليل فالكربون بيقابل الكربون دايوكسيد ويقول له لو سمحت اديني أهي. هنعمل 2 كربون مونوكسيد. So again carbon هيقابل CO2 يقول له أنا أهي وأنت أهي هنعمل 2 كربون مونوكسيد. الكربون مونوكسيد ده reducing agent. reducing agent أو الكربون مونوكسيد هيرياكت مع الايرون 3 أوكسيد. الكربون جعان هيسرق الأكسجين ويعمل كربون داي أوكسيد والايرون هيطلع بره. So carbon monoxide is oxidized to carbon dioxide. Iron 3 oxide is reduced to iron. This reaction is redox. الريدوكس بتحصل فين؟ هنا. الحديد تقيل وسايح يبقى المولتن ايرون بينزل لتحت زي ما انتوا شايفين كده اهو، عمال ينزل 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 وبنجمعه تحت خالص. الكالسيوم كربونات اللي هو اللايمستون بيتكسر أول لما يخش الفرن يدينا كالسيوم أوكسايد وكربون داي أوكسايد. This is called thermal decomposition. Limestone is broken down by heat to calcium oxide and carbon dioxide. الكالسيوم أوكسايد اللي طلع ده metal oxide يعني base reacts with silicon dioxide which is a non-metal oxide يعني acid to form calcium silicate أو slag. So calcium oxide reacts with sand اللي هو silicon dioxide to form slag أو calcium silicate. اتفقنا ان السلاج بيبقى فوق لان الدنسيتي بتاعته اقل من الحديد اللي بيبقى تحت. The molten iron contains a lot of carbon. ما احنا دالقين كوك بقى. طيب ايه المشكلة ان هو brittle. يعني ايه brittle؟ يعني easily broken. تخيلوا كده اعمل حديد والاقي الحديد بتاعي عمال يتكسر، ده كده not strong. انا محتاج حديد very very strong، ده انا هعمله لسه alloy. فاحنا هنقلل الكربون اللي فيه. To reduce the carbon, oxygen is bubbled. يبقى هحط ايه؟ oxygen في الحديد اللي طالع. الاكسجين يلاقي كربون مع بعض يعملوا كربون دايوكسيد وكده الحديد يبقى فيه كربون قليل. نقرا تاني. The molten iron contains a lot of carbon. It is brittle. دي المشكلة بتاعتنا. To reduce the carbon احط الاكسجين والكربون يرياكتوا مع بعض. Oxygen is bubbled through the molten iron to form carbon dioxide. Carbon dioxide يحصل له ايه؟ يطير. اتبقى لك حديد ومعاه شوية كربون صغيرين. بنسمي ده ستيل أو mild steel. steel يعني صلب and steel is stronger and harder than iron. mild steel يعني بيتني شوية. بنستعمله عشان نعمل الكار بوديز والماشينري. يعني المكن بيتعمل من المايلد ستيل. الكار بوديز بقى انا عايزاكم تفكروا، يعني جسم العربية من بره معمول من المايلد ستيل،
مبدئيا عشان بيتشكل فهو mild، فسهل ان احنا نشكله ونعمل عربيات فيها curves وكده. حاجة كمان عشان لو حضرتك قعدت على كبوت العربية الكبوت بيتطبق، فده دليل ان it's made of mild steel، عشان لو لا قدر الله في حد عمل حادثة الحديد يتطبق بس البني ادم اللي جوه العربية ما يتطبقش. في كمان stainless steel. كلمة stainless يعني it is steel that doesn't rust، يعني ده ما بيصديش. معمول من steel, iron and carbon and a bunch of other metals cobalt, nickel, chromium, vanadium. بنستعمله في الكاتلري. cutlery يعني الشوك والمعالق والسكاكين. ليه؟ عشان مش كل مرة اغسلها تروح مصدية، يبقى أنا محتاج stainless steel which does not rust for cutlery and chemical plants. وplant هنا يعني مصنع. مصنع الكيماويات لازم يكون معمول البارتس اللي فيه من stainless steel so that it does not react with the chemicals in the plant.